السلام عليكم اخوان. شفتوا هاد المهزلة هادي اللي داروا هاد الفناير هادو؟ ما صدقوش والله، ما صدقوا هاد الفناير. حاشا واش يمثلوا مدينتي مراكش، والله ما صدقوا بالله. هادو ما نوصفهمش انا بالمراكشيين، هادو شمايت. جا جزائري واحد قيدهم كلهم ثلاثة، والله ما مشاو تبدلوا كلمة مغربية بمروكيه. داكشي اللي بغاو يلصقوه فينا كراغله هما داروا هادو. ايوا ديما الضربة مع الاسف تتجينا من الداخل. ولكن واحد السؤال اللي عندي انا هو واش هادشي زعما ما تيدخلوش هما لمواقع التواصل الاجتماعي يشوفوا واش واقع ولا؟ بالعكس، مات ليهم الحوت، طفات ليهم البوله وباو يديروا ال buzz. قالوا على حسب كرامة المغاربة، باش في الاخر تا يتشهروا عاد يعتذروا ويمسحوا الاغنية ولا يبدلوا العنوان ولا يشوفوا واش يجي. المهم دابا راه نازل عليهم عباد الله بال signal ودايرين بحال ما فراسهم والو. الخونة تيبانوا واحد بواحد. السلام.